أستاذ المالح، رئيس مجلس الشعب السوري محمود الأبرش يقول أن لا حاجة لإصدار قانون أحزاب جديد في سوريا، معتبرا أن سوريا سباقة في تطبيق الديمقراطية من خلال مجلس الشعب والجبهة الوطنية التقدمية. هل ترى أستاذ المالح في ذلك ديمقراطية فعلا؟ هذا ضحك على الناس مع الأسف. هذه صيغة من صيغ استخفاف عقول البشر، استخفاف عقول السوريين، وضحك على البشر. نعم. مع الأسف. نعم. طيب، منذ أيام كتبت أستاذ المالح مقالا وصفت فيه قانون 49 الذي يحكم بالإعدام على كل منتمي لجماعة الإخوان المسلمين، وصفته بوصمة عار في جبيل العدالة. نعم. وفي حلقتنا الماضية أوردنا تصريحات وزير الأوقاف السوري الذي وصف الإخوان بالتنظيم الإرهابي في الوقت الذي وردت فيه أنباء عن النية بتجميد قانون 49. يعني من يحكم في سوريا؟ هل هذا التناقض يدل على وجود تيارات متصارعة داخل مؤسسة الحكم؟ أنا لا أعتقد ذلك، لأن الوزراء كلهم عبارة عن واجهات يا أخي. نعم. يعني أنا أظن المقال تشير فيه أنت لقانون 49، أنا رددت فيه على وزير الأوقاف ورددت فيه على وزير الخارجية. نعم. أنا قلت له اللي ما بيفهم بالقانون عليه أن يتعلم قبل أن يخطو أي خطوة. نعم. يعني هذا كلام جهل، اللي نعم. قالوه يدل على الجهل. نعم. ما بيصير شخص مسؤول يلقي هكذا تصريحات جزافا من غير دراية، من غير ما يرجع للقوانين ويعرف شلون القوانين تمشي. نعم. يعني كما استمعت معنا إلى الخبر، حوالي 50 منطقة مخالفات في دمشق وريفها بتزايد نسبته 400% خلال ال10 سنوات الماضية. 2,000,000 مواطن يسكنون تلك المناطق، أي بنسبة حوالي 40% من سكان دمشق. كيف ترى الأمر وأنت الدمشقي الأصيل؟ يا أخي أنا سبق كتبت مقالة عنوانها التدمير الممنهج لدمشق وضواحيها. نعم. طبعا إذا اطلعتوا عليها، هذه مقالة مهمة جدا. نعم. أنا في اعتقادي أن هناك فعلا تدمير ممنهج ومدبر لدمشق. يعني في أمور كثيرة، يعني مثلا السلطة عمدت لإهمال كافة مناطق سوريا المفيد العمل فيها. نعم. ودفعت بالناس للهجرة إلى دمشق. يعني مثلا كل ما يسمى وادي المشاريع في دمر اللي يسكنوا أكراد جاي من الجزيرة. نعم. هذا بني في إشراف الدولة وفي علمها وفي درايتها، منطقة كبيرة بنيت. نعم. كيف بنيت عشوائيا والدولة غير حاضرة؟ هذا كلام غير صحيح. نعم. الدولة تغض النظر، لأنه كان هناك محافظ لريف دمشق، شخص مرتشي الفساد الذي يستشري في كافة مفاصل الدولة. نعم. هو الذي يفعل هذا الفعل. نعم. هذا المرتشي غض النظر عن قطع الأشجار في الغوطتين. نعم. وبناء الأحجار. نعم. بصورة غير مرخصة، بصورة غير نظامية. معظم البناء اللي تم في الغوطتين غير مرخص، والناس عمروا على كيفهم. وهو هذا الرجل كان يأخذ على المتر المربع 1000 ليرة سورية. نعم. يعني أنت تعمر بناية من 1000 متر مربع بياخذ 1,000,000 ليرة سورية لجيبته. نعم. بعدين بيطلع بيجمع المال بيصرفه بالعملة القطع الأجنبي بالدولار أو بغيره، بيطلع لفرنسا بيعمل فيهم بالإمار. نعم. طيب وأنت الدولة جاءت فوضعت غرست غراس يعني مضخات في نبع بلدها. نعم. وأخذت مياه النبع كلها للشرب، لأنه دفعت الناس الهجرة. نعم. من كل مناطق سوريا إلى دمشق. نعم. دمشق غير مؤهلة أنه تستوعب هذا الرقم من البشر. نعم. فما لم يعد هناك بردة لسقاية البساتين. نعم. ليس من حق الدولة أن تمنع جريان نهر البردة. هذه جريمة بحق البساتين وبحق دمشق يا أخي الكريم. ومع ذلك من يحاسب من في البلد. نعم. ثلاثة شيء آخر يا أخي الكريم. يعني الآن منحت الدولة رخص كثيرة لشركات وجمعيات للبناء في ضواحي دمشق. نعم. لا يوجد مياه. نعم. بيعملوا آبار جوفية مشان يستنزفوا الآبار الجوفية. نعم. بالتالي لما تنضب الآبار الجوفية وينضب نبع بلدها، ماذا سيحصل في دمشق؟ نحن نسير في طريق التصحر. نعم. أنا أنادي وأستغيث الآن. دمشق تسير في طريق التصحر ولا بالمجيب. نعم. ما في أحد يسمع. نعم. إلا لهم البديل هو تحسين منطقة الجزيرة يا أخي. نعم. الجزيرة اللي فيها مياه، فيها بترول، فيها قمح،
ممكن نعم. إقامة مشاريع كثيرة في الجزيرة وتصبح الهجرة معاكسة يا أخي، بحاجة فقط لتحسين. الآن ابن القامشلي يأتي ليستشفي في دمشق، لماذا يا أخي؟ لأن هناك لا يوجد مستشفيات. نعم. كل شيء موجود في دمشق، في مركز الدولة في العاصمة، وبقية المراكز فقيرة محتاجة لكل شيء، والدولة لا تعني في هذه المسألة ولا تلتفت إليها. نعم، يعني أستاذ المالح، من الواضح وأنت الدمشقي الأصيل تتألم وأنت ترى أقدم عاصمة مأهولة في التاريخ على هذا الوضع، ولكن البعض أنا أبكي يا أخي على تدمير دمشق، تدمير الغوطة، أبكي. نعم، ولكن البعض يعزو ذلك إلى ربما العقوبات أو الحصار الذي المفروض على سوريا. كيف ترى الأمر؟ ماشي، هذا كلام كذب ليس له أساس الصحة يا أخي. يا أخي أنا قلت في أكثر من مناسبة، مراكز محافظات الجزيرة تربط بطرقات سريعة. نعم. ثم تربط بحلب وحمص ودمشق، حلت مشكلة مواصلات. نعم. ثم تنشأ مرافق كما في دمشق في مراكز المحافظات، هناك مستشفيات وغيره. نعم. لماذا ابن الجزيرة طبيب أو مهندس يأتي ليعمل في دمشق؟ نعم. لما بيكون هناك في مشاريع يعمل في المشاريع. نعم. القطن يا أخي يشحن القطن من الجزيرة يتم حلجه في حلب، لماذا من لا يحلج محالج في الجزيرة؟ نعم. لماذا لا يتم غزل القطن في الجزيرة ويصدر خيوط؟ في أمور كثيرة. البذر القطن الذي يستخرج يتم عصره، هناك معاصر. صناعات بتروكيميائية هناك، مصافي هناك. نعم. القمح القاسي أحسن قمح في العالم في الجزيرة، يصنع معكرونة ويصدر معكرونة. ما بعرف يا أخي لماذا يصدر خام؟ يعني في مشاريع كثيرة، وطرحت أنا في أكثر مناسبة في مقالات هذا عمل سيء. طيب أستاذ المالح، يعني هناك بعض الدول العربية ربما من أجل محاولة القضاء على ظاهرة البناء العشوائي، كالمغرب مثلا لديها مشاريع رائدة في القضاء على المناطق العشوائية، وذلك من خلال بناء مجمعات سكنية وبيعها بأسعار التكلفة إلى سكان تلك المناطق وبأقساط مريحة جدا، فيتم من خلال ذلك القضاء على العشوائيات وتشغيل اليد العاملة التي تعاني من البطالة أصلا. لماذا برأيك لا تحذو سوريا حذو تلك الدول في تلك المشاريع؟ يا أخي المغرب وضعها يا أخي غير وضعنا. أنا قلت أنا الشيء اللي طرحته هو تحسين منطقة الجزيرة. إذا تحسنت منطقة الجزيرة، الناس كلهم اللي جاءوا إلى دمشق يا أخي بيرجعوا، هذول كلهم من الجزيرة. نعم. من القامشي، من دير الزور، من الحسكي، من كل مناطق يا أخي. نعم. جاءوا إلى دمشق لأنه دمشق فيها عمل، فيها شغل، والناس هناك ما في شغل. نعم. ما في زراعة. نعم. فالحل هو تحسين المناطق الأخرى. نعم. حتى الناس يرجعوا، أبناء المناطق يرجعوا يسكنوا في مناطقهم، يشتغلوا في مناطقهم. هذا الحل. يعني إذا الدولة شجعت الناس يقيموا منشآت صناعية، الصناعة الزراعية التحويلية بيسموها يعني. نعم. في الجزيرة، وأقامت يعني خدمات في كل محافظات، يعني مراكز محافظات الجزيرة، وعملت مواصلات سريعة، هذا نعم. حل مشكلة كبيرة يا أخي. نعم، ولكن نحن لسنا الآن العشوائيات ثلثي دمشق عشوائي يا أخي، ثلثي دمشق. نعم. هذا بده هدم كله يا أخي، وشو تهدم وشو. فإذا كان رجعوا الناس لمناطقهم نعم. بشكل طبيعي، يعني تنزل أسعار البيوت، ترخص أسعار البيوت، وبالتالي بصير في حل المشكلة سهل. نعم. يعني الآن مناطق كثيرة مثل ما ضربت مثال أنا، وادي المشاريع في دمر. نعم. كله أكراد هذول جايين من القامشلي يا أخي. نعم. هذول ساكنين في سفح القصور الجمهورية، في سفح الجبل. نعم. لولا الدولة وافقت على هذا السكن وعلى هذا البناء ما بني يا أخي. نعم.